اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. اللهم أعنا على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا فيه من الذاكرين المخبتين المنيبين. اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. اللهم أعنا على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا فيه من الذاكرين المخبتين المنيبين. اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. اللهم أعنا على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا فيه من الذاكرين المخبتين المنيبين. اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلام.